اليوم ان شاء الله غادي الدرس الدرس ديال اليوم ان شاء الله معنون هو كيفاش كندوزو من جزيئات لادين الجزيئات ديال لايغين ميساجي او ما نسميه بالفرنسيه لا ترانسكريبسيون. دونك في لا فيديو اللي قبل من هذه كنا ناقشنا الامر الاختلاف بين لادين وبين لايغين ميساجي. دونك هاد البارتي هذه في الطابلو راها غتلقاوها في الفيديو بريسيدونت. Donc, l'ARN messager, on le nomme acide ribonucléique, c'est un polymère de nucléotides. السكر اللي فيه اللي هو الريبوز، لي باز ازوتي هما بربعه، والمهمه مزيان اللي كتمكننا نعرفوا على ان تعطاتنا واحد الشفره فيها يوراسيل، كنعرفوا راسيل الARN انه متواجد داخل الخليه سلسله واحده كياخذ البدايه ديالو او الولاده ديالو في النويو، كيهاجر للسيتوبلازم باش كيأدي الواجب ديالو. ما هي جزيئه الARN؟ ما هي الا حامله رساله متواجده في الADN، حيت الADN ما تيخرجش من النواه، كيجي الARN ميساجي كيتكون انطلاق من جزيئه الADN وكيحمل الشفره وتيديها للسيتوبلازم. تماك في السيتوبلازم كيخدم في لا سينتيز ديال لي بروتين. دونك كنطلقوا من جزيئه الADN كدار لا ترانسكريبسيون ديالها كمرحله اولى، كنحصلوا على لايغين ميساجي. لايغين ميساجي كيمشي للسيتوبلازم وكدار له لا ترادكسيون باش كيعطينا لي بروتين. في جدول اليوم انا حاولت نخلي لكم هاد لا بارتي بارابور الفيديو اللي دازت، وزدتكم 4 الخانات اللي هما مهمين جدا، اللي غادي تشوفيهم المراحل المهمه كيفاش كندوزو من لايغين ميساجي. دونك في الخانه الاولى اللي هي هذه نقطه الانطلاق، خديت انا واحد الفراغمون ديال لادين. لادين كيتواجد اون دوبلي ليس اونتي باراليل، ها هما خديتهم هنا سي دوبلي ليس اللي هما دو شين، وحده ليكستريميتي 3 بريم 5 بريم والاخرى ليكستريميتي 5 بريم 3 بريم، وهو متواجد في النواه. باش غدار لينا لا ترانسكريبسيون ونحصلوا على ليغين خاصنا 3 القواعد مهمه جدا. اول حاجه لا بريزونس دو لايغين بوليميراز، هي واحد الانزيم اللي غادي خاصها ضروري تتدخل باش تحل لينا هاد الروابط هيدروجين المتواجده بين لي باز ازوتي. لوطخ جور هضرنا على ان بين لادينين وتيمين عندنا ليزون هيدروجين دوبل، وبين السيتوزين والغوانين عندنا ليزون هيدروجين تريبل. دونك لاكسيون ديال لايغين بوليميراز هي كتجي كتحل لينا هاد الروابط اللي كاينين ياك. هذه الاولى. ثاني حاجه ضروري نعتمدوا على لا نوسيون دو كومبليمونتاريتي دي باز، قريناها سابقا، اللي هي دائما السيتوزين كترتبط مع الغوانين والادينين دائما كترتبط مع التيمين ياك. وكميه السيتوزين كتساوي كميه الغوانين، كميه الادينين كتساوي الكميه ديال التيمين. زائد حاجه اخرى، القاعده الثالثه والمهمه جدا اللي هي لا سبستيتيوشن دو لا تيمين بار يوراسيل. يعني حنا خدينا هذا الفراغمون ديال لادين فيه تيمين، قلنا لقيتو التيمين في الشفره، راه سي ان بران ديال لادين. كيجي باش نحصلوا من لادين لايغين خاص فين ما متواجده لينا هذيك التيمين كتعوض بلوراسيل. احنا غنشوفوا كيفاش، يعني ما تحاولوش تجربوا بشويه علينا وما تخلعوش. فوالا هذه كمرحله اوليه، يعني خاصنا هاد القواعد ناخذهم بعين الاعتبار وما نساوهمش وما نغلطوش فيهم. دونك في الخانه الثانيه جات لايغين بوليميراز اللي هي هذه انا درتها لكم هنايا بالاحمر. شنو الدور ديالها؟ هي كتحل لنا هاد الروابط المتواجده هنا، كتحل لنا الاول كتم غدا وتحل وغدا وكديبلاصا هي. دونك اول حاجه غتحل لنا هاد الرابطه، وهي غدا بشويه كتحل هاد الروابط. هذه لاكسيون ديالها هي البوليميراز. كنجيو اول ما كتحل لنا هاد الرابطه ها هي هنا تحلات، شنو غادي يوقع في ليكستريميتي 3 بريم ديال لادين؟ تحلت لنا هاد الرابطه، شنو غادي يوقع؟ هاد النيوكليوتيد اللي كاينه هنا واللي هي فيها اون باز ازوتي اللي هي سيتوزين، غادي يجي يلصق معاها نيوكليوتيد اللي حامل لا باز ازوتي كومبليمونتير ديالها واللي هي الغوانين، غادي يجي ويتكون هنا، يتحط هنا ياكو. الاولى. ثاني حاجه هاد البروتين غتحرك، ملي غتزيد شي شويه غادي تفصل لينا بين لادينين وتيمين من جهه،
من جهه ثانيه غادي تجيب لنا النيوكليوتيد المتواجده اللي فيها لا باز كومبليمونتير ديال لادينين. ولكن في هذه الحاله هذا ما غتجيبش لنا التيمين، حيت التيمين كاينه في لادين. غادي تجيب لنا اليوراسيل اللي هي قلنا اون باز ازوتي سبيسيفيك على لايغين. عاوتاني هاد لا بروتين بوليميراز غادي تزيد شي شويه تكحز وتفرق بين الغوانين والسيتوزين، وغادي تجي اون فاس الغوانين وغتحط لينا النيوكليوتيد اللي حامل لا باز ازوتي كومبليمونتير ديال الغوانين واللي هي السيتوزين. كتبقى هي غادا بشويه بشويه. دونك هذا في لو ديبي ديالها حنا في النواه ديال الخليه، ولو سونس ديال لا تراديكسيون ديال الترانسكريبسيون غادي في هذا الاتجاه هذا. لايغين بوليميراز غادا من هنا لهنا. دونك الا جينا في مرحله ثالثه، ها هي درتها لكم هنا بثلاثه. المرحله الثالثه كتكون الاستطاله ديال لاشين. مثلا انا خصيت لكم هذاك الفراغمون ديال الادين بادي من هنا لهنا، يعني بادي من واحد لا باز ازوتي سيتوزين وكينتهي بالسيتوزين، هي اللي درتها لكم هنا من هنا لهنا. دونك لايغين بوليميراز كتم غادا وكتحرك، كل ما زادت كتفصل بين لي باز وكتجيب الكومبليمونتير تحطها، هي هذه. دونك هنا في النهايه ديال لاشين ها هو دابا عندنا هذا اللي بالكحل هو لا دي ان لي دوبل بغان لي دو شين ديال لا دي ان اكستريميتي 3 بريم 5 بريم، وهنا عندنا بالزرق اللي هي لا شين اللي جات تكونت ديال لايغين ميساجي، واللي هي اعتمدنا على هاد القواعد بثلاثه واش تصايبات. اولا سي اون شين كومبليمونتير ديال هادي، لان عندنا ليكستريميتي 3 بريم هنا، دونك عندنا ليكستريميتي 5 بريم. ثاني حاجه كاينه لا كومبليمونتاريتي دي باز، دونك السيتوزين ها الكومبليمونتير ديالها اللي هي الغوالين، لادينين كومبليمونتير ديالها في لايغين هي لوراسيل بدل تيمين. دونك الا خدينا هذا الفراغمون ديال لادين من هنا لهنا، دونك ها الكومبليمونتاريتي دي باز في لادين، دونك لادينين كترتبط بالتيمين. ولكن مادام حنا في مرحله ديال التكوين ديال لايغين ميساجي، هاد لادينين غادي تجيب لينا اولا غادا ترتبط بلوراسيل، وهي غادي حنا هنا من هنا لهنا كاينه لا كومبليمونتاريتي دي باز بلس لا سبستيتيوشن، يعني التعويض ديال التيمين بلوراسيل، وكنحصلوا على اون شين. هنايا دابا راه باقي لا في لا فان دو لا تراديكسيون، حنا باقيين في النوايو سيلولير. دونك الا جينا في الاخر المرحله الرابعه اش كنحصلوا في داخل النواه؟ داخل النواه غتلقى لو دوبل بغان ديال لا دي ان، ليكستريميتي 3 بريم اللي هي هذه، ليكستريميتي 5 بريم راه هي هذه، لا سكسيسيون دي باز هادو راه هي نيت اللي درت لكم هنا، باديه بالسيتوزين وكتنتهي بالسيتوزين. سي جوست ان فراغمون اللي خديت، ها هو السيتوزين، ها هو السيتوزين. وكنلقاو داخل النواه لو بغان نيوفورمي ديال لايغين ميساجي، ها هو د ليكستريميتي ديالته 5 بريم. هنا كانت عندنا 5 بريم، انا هنا باقي 5 بريم، اوتوماتيكمون هنا غتكون عنده ليكستريميتي 3 بريم. اي لا سكسيسيون دي باز ديالو كتكون اون سكسيسيون كومبليمونتير او باز ديال 3 بريم 5 بريم، اللي هو هذا الاول اللي خدمنا عليه، هو هذا اللي هو هذا. دونك كتجي الغوانين كومبليمونتير سيتوزين، كتجي لوراسيل بدل التيمين باسكو عندنا لايغين ميساجي، دونك لوراسيل كومبليمونتير ديالها هي لادينين. الا جينا هنا عندنا الغوانين كومبليمونتير هي السيتوزين. هنا اون بلو اون بلو و نوار، سي اون نوار. هنا عندنا لادينين كومبليمونتير ديالها في لا دي ان هي تيمين، وفي لايغين ميساجي هي لوراسيل. دونك هنا تميزوا راه كاين دو فيلامون هنا ولا دو هنا عندنا لا شين ديال لا دوبل اليس ديال لا دي ان هي اللي درتكم بالكحل، وهنا سي لا موليكول دايغين ميساجي سينتيتيزي. فهمتوني دابا؟ نتمنى يا ربي نكون وصلت لكم المعلومه، راها ساهله جدا ما غاديش تلفوا. دائما تبداو من 3 بريم وديروا لا ترانسكريبسيون. هنا ليكستريميتي سي ليكستريميتي سي ديال هذا الفراغمون اوتوماتيكمون غادي نجي في لايغين ميساجي. حنا كنهضروا على لا كومبليمونتاريتي دي باز، غتلقاو الغوانين ولا خدينا اللي حنا هضرنا عليها، وعاوتاني لا سبستيتيوشن ديال التيمين. فيما غادي تكون عندكم نورمالمون لا باز كومبليمونتير غادي تلقاو توجور لوراسيل في بلاصه التيمين. دابا هنا عندك لادينين كتكون لنا لوراسيل، هنا عندنا لادينين كتجي لوراسيل، هنا عندنا لادينين كتجي لوراسيل، هنا عندنا لادينين لوراسيل، ادينين لوراسيل. يعني دابا هادشي في النوايو اشنو غادي يوقع؟
هاد لا موليكول ديال لاغين ميساجي غادا تخرج فيغ لو سيتوبلازم، وها هي تكون بذلك هزات لانفورماسيون جينيتيك متواجده في الادي ان وغديها لينا السيتوبلازم، وفي السيتوبلازم كتم واحد العمليه اخرى اللي سميتها لا تراديكسيون باش كتعطينا لي بروتيين. هذيك سي غادي ندرسوها ابري. فوالا المهم من هذا الطابلو كله هو الملخص اللي خصكم ما تلفوش عليه نهائيا، كو لا ترانسكريبسيون بالدرجه الاولى ترانسكريبسيون كتبدا من ليكستريميتي 3 بريم ديال لا دي ان، وخاصنا ضروري لايغين بوليميراز اللي غتحل لنا الروابط وتم غادا بشويه بشويه، ماشي تجيو تحلهم كاملين، لا كتحل بشويه بشويه ما حدا هي غادا كتحل، كتجي لا باس كومبليمونتير تحط كتصوب لينا لاشين. ها هي دابا حنا بدينا عندنا السيتوزين، ها الكومبليمونتير هي الغوانين. لادينين الكومبليمونتير ديالها في حاله ديال لايغين ميساجي هي اليوراسيل. الغوانين كومبليمونتير ديالها بصفه عامه هي السيتوزين. ها هي لادينين الكومبليمونتير ديالها في الحاله ديال لايغين ميساجي هي اليوراسيل. ها هي السيتوزين توجور لي الغوانين اللي هي الكومبليمونتير ديالها، دونك حتى هنا غنلقاو الغوانين. كنجيو عند لادينين عاود كومبليمونتير ديالها في حاله لادين هي تيمين، وفي حاله لايغين ميساجي هي اليوراسيل. دونك الا قريتو الشفره المتواجده في 3 بريم 5 بريم وطبقتوا هاد القواعد بثلاثه غتلقاو هاد السلسله تماما في هاد لو فراغمون اللي انا خديت ميزتو بين السيتوزين والسيتوزين. غديروا لا ليكتور غادي تلقاوها اكزاكت، هي غتحصلوا على هنا كتبدا بالغوانين وكتنتهي بالغوانين. ها هي باديه دونك لا في لا دي ان بادي من السيتوزين ومنتهي بالسيتوزين. في لايغين ميساجي اللي تبعتوا القواعد بثلاثه غتبداو بالغوانين وتنتهيو بالغوانين. وتو سكي تيمين لادينين اللي كاينه متواجده كل ما هي ادينين متواجده في 3 بريم عندها لا كومبليمونتاريتي دي باز غتشد مع اليوراسيل صافي. وكل ما هي تيمين متواجده في هذه السلسله هذه باغ كومبليمونتاريتي دي باز كتعوض بلادينين. يعني هذه ما كناخذوش ليها، ماشي غنقول لكم ما تاخذوهاش بعين الاعتبار، ولكن هي سيتي نوسيون اللي هي العامه اللي كيطرا على الغوانين والسيتوزين والادينين راه باين. ولكن تيمين هي الحاله الوحيده اللي خاصكم تردوا لها البال. تيمين في لادي ان، لوراسيل كاينه في لايغين ميساجي. نتمنى نكون وصلت لكم المعلومه.